هاد السيده اللي كتشوفوا قدامكم 12 عام وهي كتقلب على الزوج ديالها اللي خرج غبر ليه الاثر. 12 عام الناس كاملين كيقلبوا وكيبحثوا على الزوج اللي خرج بدون اي سبب. 12 عام كانت كافيه ان المغاربه يتضامنوا مع هاد الزوجه اللي كانت سميتها راضيه. المغرب كامل شافها وهي كتبكي، المغرب كامل شافها ان عمرها نزلات ايديها وبقات دائما كتقلب وكتبحث وبقات مصره ان شي نهار ان شاء الله غادي تلقى الزوج ديالها وغادي يرجع لدارو. هاد الزوجه راضيه اللي ما خلات سبيطارات وما خلات كوميساريات غادي تضطر انها تلجا لبرنامج مختفى لعل واسع شي ولد الناس ولا شي بنت الناس يلقى لها راجلها ويجيبوا لها سالم غانم حتى لدارها. كنفتش على راجلي اللي اختفى في شهر 3 في 12 2012. ولكن الناس اللي ما كانوش عارفين في هادشي كامل هو ان الحقيقه اللي تسمعي الا كملتي الفيديو راه غتصدمك. واش كنقول لك غتصدمك؟ راه الحقيقه راه كثر من داكشي اللي كتخيل، لانه اللي ما كان حتى شي واحد ضرب ليه الحساب هو ان عزوز راه ما خرج ما مشى حتى شي بلاصه. عزوز راه كان غير في دارو. عارف داكشي اللي كتقول مع راسك، ولكن الحقيقه اللي غيلقاو البوليس راه غادي تصدم كلشي وما عمرها غطيح لك على بالك. انا فرعون ومرحبا بكم في فيديو جديد. القضيه ديالنا كترجع لمدينه مارتيل سنه 2012. هاد العائله كان عندهم 3 ديال الابناء على حسب المصادر. كيقولوا ان الابن كان سميتو شريف وعندهم 2 بنات، وحده سميتها بوتينه وحده سميتها ساره. هاد العائله اللي كانوا كيقولوا راه عايشين مزيان. الزوج ديالهم اللي كان خدام صباغ، كذلك هاد الزوج عزوز كان دائما كيقلب على انه يحصل الوضعيه ديالو. داكشي علاش غادي يفتح واحد المحل ديال الدروغري، كذلك غادي يشري واحد الهوندا باش يبدا يخدم بها مره. يعني كنشوف واحد العائله اللي مستقره، واحد العائله اللي عاديه، ولكن ما كناش عارفين شنو كيوقع بالضبط وسط ديك الدار. راضيه من بعد في التحقيقات غادي تقول ان العلاقه ديالها مع عزوز كانت ما مستقراش، يعني كان كيتهدى عليها، هادشي فقط على حسب الروايات اللي كانت كتقول. فشنو وقع بالضبط؟ 2012 عزوز اللي غادي يختفي في ظروف غامضه. صحابو اللي كانوا كيعرفوا جاو كيسولوا عليه كيلقاو ان عزوز راه ما رجعش لدارو. فين مشى الله اعلم. دائما راضيه كانت كتقول لهم ان عزوز جا عنده واحد صاحبو دا معاه ومن تماك ما بقاش رجع لدارو. الجيران بداو كيقلبوا، العائله بداو كيقلبوا، ما خلاو كما قلنا سبيطارات، ما خلاو كوميساريات، ما خلاو حتى شي بلاصه. الزوجه راضيه دائما عمرها نزلات ايديها، دائما بقات كتقلب وبقات مصره انها غادي تلقى الراجل ديالها. جابت برنامج مختفى، المغرب كامل شافها كتبكي كما كتشوفوا في هذه اللقطه هذه. الناس بزاف بكاو معاها وكانوا كيقولوا يا ربي يرجع لها الزوج ديالها سالم غانم ورجع لوليداتو كما هو. ولكن اللي ما كانوش عارفين دوك الناس ان هاد الدميات اللي كانوا كيخرجوا كانوا مخبين وراهم شي حوايج اللي عمرهم يطيحوا لك على بالك. السنوات بداو كيدوزو، العام الاول والعام الثاني، العام الثالث، 4 سنين، 5 سنين، 6 سنين. الملف ديال الحسوس شويه بشويه بدا كيتسع، الناس بداو كينساوه الا واحد الشخص اللي ما نساش اللي هو الزوجه ديالو. الزوجه راضيه بقات مصره واخا دازو سنوات، بقات دائما كتقول يا ربي يرجع لي راجلي. الله اكبر كما قلنا يا ربي يرجع لي. كنضحك لانه داكشي اللي غادي يوقع من بعد صراحه كيضرب في القلب وكيضرب في الخاطر. ما عليناش. كما قلنا عزوز كان عنده واحد الابن اللي كان سميتو شريف، ولكن بعد واحد المده شريف غادي يغبر ليه حتى هو الاثر. الناس بداو كيسولوا على شريف فين غبر، ولكن الام ديالو قالت لهم ان شريف مشى للجزائر. هنا الملف ديال شريف غادي يتسد وما غاديش يطول البحث ديالو، يعني ما غاديش يقلب عليه حتى شي واحد لانه راه مشى للجزائر. سنوات دازو كما قلنا، ولكن وصلنا ل 2023. واحد النهار كانت الشمس مطنطنه، واحد الشخص اللي ما كناش كنهضروا عليه في البدايه ديال القصه اللي هو الاخ ديال راضيه غادي يفيق واحد الصباح وغيمشي للكوميساريه ديال مدينه قنيطره لانه كان مستقر في مدينه قنيطره. هذا الاخ ديال راضيه كان كيعاني من واحد المرض اللي على حسب المصادر كيقولوا انه مرض خايب، وكان كيقول انني الا مشيت تامت تبقى عندي هذا الذنب راه غيبقى تابعني في القبر ديالي الى الابد. داكشي علاش اضطر انه يمشي ديكلاري بالاخت ديالو، وفعلا مشى للكوميساريه وقال لهم انني بغيت نديكلاري بواحد الحاله ديال القتل وقعت سنه 2012 ديال واحد الزوج اللي سميتو عزوز. هذا الزوج اللي قتلته الزوجه ديالو اللي سميتها راضيه. هنا البوليس مباشره غادي يلقيو القبض على راضيه، ولكن في التحقيقات راضيه كتقول لهم ان راه ماشي انا اللي قتلته، كتقول لهم راه الاخ ديالي اللي ديكلارا بيا راه هو اللي قتلو وراه هو اللي صفى عليه. ولكن علاش؟ راضيه كتقول لهم ان الاخ ديالي ما كانش عاجبو التعامل ديال عزوز معايا، داكشي علاش انه غيضطر انه يضربو بمطرقه للراس، المطرقه اللي خلاته انه يموت مباشره، وانا عاونته اننا ندفنوه في الكراج ديال الدار. داكشي علاش هو جا تاني بالضمير واضطر انه يفضح. ولكن هنا الاخ ديال راضيه كان كيقول العكس، كان كيقول راه ماشي انا اللي قتلته. هنا البوليس ولاو بين جوج ديال الناس، راضيه والاخ ديالها، وكلاو كيلغي بالغا، شي كيقول انا قتلت، شي كيقول انا ما قتلتش. ولكن هادشي ما غيطولش لانه للاسف في الاخ ديال راضيه كما قلنا اللي كان مريض بواحد المرض خايب غادي يتوفى في 25 مارس 2024. غادي تبقى لنا غير راضيه وغادي نشوفوا شنو وقع. راضيه اللي قالت للبوليس فين كاين بالضبط، فين دافنين بالضبط الزوج ديالها. مباشره البوليس غيبداو يحفروا، حفر يا ما تحفر. ولكن المفاجاه هنايا البوليس ما كيلقاوش واحد الجثه، كيلقاو جوج ديال الجثث. الجثه الاولى اللي كنا عارفينها ديال عزوز، ولكن الجثه الثانيه ديال من بالسلامه.
بطبيعه الحال الجثه الثانيه كانت ديال الابن ديالهم شريف. هاد السيناريو اللي ما غيطيح على حتى شي واحد، راه ما يمكنش كيفاش خططت لهذا الشيء كامل، كيفاش قتلت السيد، كيفاش دفنات، وكيفاش غبرات ليه الاثار، وكيفاش كتبحث، وكيفاش كتبكي على الناس، وكيفاش جابت مختفون. راه ما يمكنش، راه ما كتدخلش حتى للعقل. ولكن اللي ما كانش عارفه راضيه هو انه راه واخا هي تخبى حياتها كامله، راه الروح عزيزه عند الله، وكان ضروري شي نهار غادي تفضح. داكشي علاش من بعد 11 عام الحقيقه غادي تبان. راضيه اللي من بعد ما لقاو الرفات ديال الزوج ديالها والابن ديالها، محكمه الاستئناف في مدينه تطوان غادي تصدر الحكم النهائي وحكموا عليها بالمؤبد. والمتابعه في حق الشقيق ديالها راه تسقطت لانه راه توفى بطبيعه الحال. يعني من بعد 12 سنه من الاختفاء اخيرا الحقيقه كتبان، وداك الشخص اللي كان كيبان بريء قدام التلفازه كان مخبي موراه واحد الحقيقه اللي عمرها طيح على شي واحد في بالو. هاد القضيه ديال مارتيل كتعلمنا بزاف ديال الدروس اللي هما عمرك تثق في شي واحد وخير بكي لك ما عرفت شنو، كما دارت هاد المراه هادي اللي كانت كتبكي قدام الناس وهي راه دايره مقد راسها وماشي قد راسها. صعيب انك توصف هاد الجريمه هادي اللي دارت. اما بالنسبه للسيناريو اللي دارت ديال حاله الاختفاء والهجاجه اللي دارت مورا داكشي، راه الاوسكار براسو قليل في حقها. 12 عام والناس كيتسناو، 12 عام والناس كيتسائلوا، 12 عام بدون اي جواب، 12 عام غادي نفيقوا على واحد الجريمه ديال القتل اللي وقعت في الخفاء ولكن غادي تفضح. اخيرا وصلنا لنهايه الفيديو. كذلك ما تنساش دير لي واحد التعليق وتقول لي بالضبط شنو اللي صدمك في هذه القضيه. كذلك اشترك في القناه وفعل الجرس، ونتلاقاو في القضيه الجايه. تهلاو، بيس.